السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، آج کی اس ویڈیو میں ہم انشاءاللہ ایک ایسی دعا کا وظیفہ پڑھیں گے۔ اگر کوئی شخص اس وظیفے کو روزانہ صبح و شام صرف ایک مرتبہ پڑھ لیا کرے، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ سے جو بھی دعا مانگے گا اس کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہر مشکل آسان فرمائے گا، ہر مصیبت، ہر پریشانی، ہر بیماری سے اس کی حفاظت فرمائے گا، اور وہ اللہ تعالیٰ سے جتنا بھی رزق اور مال و دولت کا سوال کرے گا، اللہ کریم اس کو اتنا ہی زیادہ رزق اور مال و دولت عطا فرمائے گا، اور اللہ کریم اس کے رزق میں، کاروبار میں خوب ترقی اور برکت نازل فرمائے گا، اور ایسی ایسی جگہ سے اس کو رزق عطا فرمائے گا جو اس کے وہم و گمان میں بھی نہ ہوگی۔ اس وظیفے کے صدقے اللہ تعالیٰ گھر کے بچے کو چند دن میں انشاءاللہ کروڑ پتی بنا دے گا۔ آپ اس وظیفے کو روزانہ صبح و شام پڑھیں، انشاءاللہ پوری زندگی کبھی بھی نہ تو رزق کی تنگی آئے گی، نہ کاروبار میں رکاوٹ آئے گی، نہ مالی مشکلات آئیں گی، نہ کسی قسم کی اللہ تعالیٰ پریشانی اور مصیبت میں مبتلا فرمائے گا۔ اس وظیفے کے صدقے اللہ تعالیٰ ہر قسم کی مرادوں کو پورا فرمائے گا۔ وہ وظیفہ یہ ہے۔ وظیفہ شروع کرنے سے پہلے آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیو کو لائک فرما دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ کریم آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے اور آپ کا بھلا فرمائے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وصلی اللہ علی سیدنا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ الہی بجاہ نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، عندك ومكانته لديك ومحبتك له ومحبته لك، وبالسر الذي بينك وبينه أسألك أن تصلي وتسلم عليه وعلى آله وصحبه وضاعف اللهم محبتي فيه وعرفني بحقه ورتبه ووفقني لاتباعه والقيام بأدبه وسنته، واجمعني عليه ومتعني برؤيته، وأسعدني بمكالمته، وارفع عني العوائق والعلائق والوسائق والحجاب، وشنف سمعي معه بلذيذ الخطاب، وهيئني للتلقي منه، وأهلني لخدمته، واجعل صلاتي عليه نورا نيرا كاملا مكملا طاهرا مطهرا ماحيا كل ظلم وظلمة وشك وشرك وكفر وزور ووزر واجعلها
واجعلها سببا للتمحيض ومرقا لأنال بها أعلى مقام الإخلاص والتخصيص، حتى لا يبقى في ربانية لغيرك، وحتى أصلح لحضرتك وأكون من أهل خصوصيتك، مستمسكا بأدبه وسنته صلى الله عليه وآله وأصحابه وأهل بيته أجمعين في كل وقت وحين. يا الله يا نور يا حق يا مبين، صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته، كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته، كما باركت على آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله، كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد، كما باركت على آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي، وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم، وعلى آل سيدنا إبراهيم، إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وترحم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ترحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحننت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وارحم سيدنا محمدا وآل سيدنا محمد وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذرياته وأهل بيته كما صليت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم داحي المدحوات وبارئ المسموكات وجبار القلوب على فطرتها شقيها وسعيدها اجعل شرائف
صلواتك ونوامي بركاتك ورأفة تحننك على سيدنا محمد عبدك ورسولك الفاتح لما أغرق والخاتم لما سبق والمعلن الحق بالحق والدامغ لجيشات الأباطيل كما حمل فاضطلع بأمرك لطاعتك مستوفزا في مرضاتك واعيا لوحيك حافظا لعهدك ماضيا على نفاذ أمرك حتى أوراق بسا لقابس آلاء الله تصل بأهله أسبابه به هديت القلوب بعد خوضات الفتن والإثم وأبهج موضحات الأعلام ونائرات الأحكام ومنيرات الإسلام فهو أمينك المأمون وخازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة اللهم افسح له في عدلك واجزه مضاعفات الخير من فضلك مهنآت له غير مكدرات من فوز ثوابك المحلول وجزيل عطائك المعلول اللهم أعل على بناء الناس بناءه وأكرم مثواه لديك ونزله وأتمم له نوره واجزه من ابتعاثك له مقبول الشهادة ومرضي المقالة ذا منطق عدل وخطة فصل وبرهان عظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم ربي وسعديك صلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وما سبح لك من شيء يا رب العالمين على سيدنا محمد بن عبد الله خاتم النبيين وسيد المرسلين وإمام المتقين ورسول رب العالمين
الشاهد البشير الداعي إليك بإذنك السراج المنير عليه السلام. آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم.